جميلة. الورق داخل كده بعد اذنك معانا استاذ نصر رئيس مجلس الاداره واستاذ اتعرفت عليه شرفنا هنا هنا بقى الحته دي صاله عرضيه هنعمل معرض كله مع مع الدكتور اللي فيه بس مش حاجه بالظبط معانا مدرسه الامل مدرسه عبد المدرسه الفكريه فيها دول هيشتغلوا معانا موجودين يا فندم معانا